بسم الله الرحمن الرحيم. يا حليم يا كريم يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. يا حكيم يا قديم يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. يا حنان يا منان يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. يا جليل يا جميل يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. يا مقيل يا منيل يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. يا هادي يا بادي يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. يا ظاهر يا باطن يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. يا عالم يا حاكم يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. يا طاهر يا مطهر يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. يا كبير يا متكبر يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. يا كبير يا متكبر يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. يا ناصر يا منتصر يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. يا قاضي يا عادل يا الله يا ربي يا حي يا قيوم. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل
وهو عليم بذات الصدور. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة. يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى افعل بي كذا وكذا. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يا حليم يا كريم يا الله يا رب يا حي يا قيوم. يا حكيم يا قديم يا الله يا رب يا حي يا قيوم. يا حنان يا منان يا الله يا رب يا حي يا قيوم. يا جليل يا جميل يا الله يا رب يا حي يا قيوم. يا مقيل يا منيل يا الله يا رب يا حي يا قيوم. يا هادي يا بادي يا الله يا رب يا حي يا قيوم. يا ظاهر يا باطن يا الله يا رب يا حي يا قيوم. يا عالم يا حاكم يا الله يا رب يا حي يا قيوم. يا طاهر يا مطهر يا الله يا رب يا حي يا قيوم. يا كبير يا متكبر يا الله يا رب يا حي يا قيوم. يا كبير يا متكبر يا الله يا رب يا حي يا قيوم. يا ناصر يا منتصر يا الله يا رب يا حي يا قيوم. يا قاضي يا عادل يا الله يا رب يا حي يا قيوم. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. سبح
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى افعل بي كذا وكذا اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير